الحمد لله بدأنا في الوطنية ونهينا الحمد لله أولادنا برضو ظلوا مستمرين في الوطنية ودخلوا في السلطة لأجل يدافعوا عن شعبهم ودافعوا عن وطنهم. فخر إن ابني يكون شهيد وابن كل الناس الموجودين وابن فلسطين. امتداد لجرائم الاحتلال الإسرائيلي المستمرة ضد شعبنا منذ نشأة المسألة الفلسطينية، هذا الاستهداف يوجه رسالة واحدة أن الشعب الفلسطيني كله موحد بأجهزته الأمنية، بمواطنيه، بمقاومته، بأسراه، بجرحاه. هذا الدم الذي سال في جنين هو امتداد للدماء والتضحيات التي سالت في القدس والتي سالت في داخل فلسطين والتي سالت في قطاع غزة.